السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من هاد la vidéo تكونوا على خير. اليوم البنات عندنا هنايا كفته بقري، عندنا هنا كيلو ديال الكفتة بقري، عندنا هنا معلقه كمون، نص معلقه ملحة، فلفله حمراء، شوية الابزار، وهنايا قبيصه هكا ديال القزبر ومعدنوس، شوية ماشي بزاف. من السمينه الكفتة ديالنا. العطريه البنات راني قلت لكم معلقه كمون، نص معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال الملحة، فلفله حمراء، قبصه من المعدنوس والقزبر. هنا عندنا جوج بصلات ومطيشه غادي نحتاجوهم في الكفتة. وتما البنات وريتكم الفول غادي نديروه يتشرمل، نسلقوا الفول ومن بعد نشرملوه. هنا البنات غادي ندوزو الكوكوط، غادي نقطعو فيها هنايا بصله. صدقوني البنات راه كتجي الكفتة ديالكم بحال اللي مشوية على الفاخر ولا شوينا في الشوايه. صدقوني البنات كتجي جميلة وجربوها وردوا عليا. كنقطعوها البنات هكا جوج بصلات من بعد ما غسلتهم ونقيتهم، قطعوهم هكا دايرين، ومطيشه. كتجي البنات صدقوني كتجي جميلة. كتجي زوينة البنات والله الا كتجي رائعة. حيت انا ديما كنديرها وقلت انا علاش ما نشاركهاش مع المشاهدين ديالي، تقدر تعجبهم، تقدر يوليو يتغناو على ديك الشوايه اللي كيشووا على الفاخر. قدر البنات تعجبكم هاد المشاهدين، تعجبكم هاد الكفتة هكايا في الكوكوط، كتجي بحال اللي مشوية على الفاخر، وغتجربوها وغتشكروني على هاد الوصفة اللي عطيتكم ديال الكفتة. كتجي البنات زوينة المشاهدين. وما تنسونيش الى عجبكم la vidéo، ما تنسونيش من التعليقات ديالكم الزوينين و les likes، واللي ما مابونيش يتابونا. وكنقول للناس مرحبا بالناس جداد اللي التحقوا بالقناة ديالي، كنقول لكم شكرا على التعاليق الزوينة اللي خليتوا لي، وراني كنحماق عليكم وراكم في القلب وراكم عزاز، بلا بيكم ما كنسوى والو المشاهدين ديالي. البنات غادي ندوزو هنايا نخلطوا الكفتة ديالنا مزيان هكا، نعركوها بايدينا حتى تدخل فيها العطريه البنات مزيان. خلطوها هكا مزيان حتى تدخل فيها العطريه. وكنتمنى تعجبكم هاد الطريقة اللي وريتكم ديال الكفتة ديال اليوم، راها كتجي البنات زوينة. هادشي علاش بغيت نجربها معاكم، حتى انا جربتها وعاود جربتها البنات. هنا البنات كنقلب في الكفتة، هنا جاتني فيها الشحمه كنقلب فيها مزيان. البنات غادي ندوزو نستمروا على الكفتة ديالنا، غادي نبقاو نتوما على حساب اللي بغيتي ديروها، بغيتي ديروها هكا كويرات، بغيتي ديروها هكا حريبلات صغار، المهم نتوما لكم الاختيار. انا المشاهدين ديالي كتعجبني هكا الكفتة نديرها هنا هكا في الكوكوط، ونديرها هكا حريبلات صغيورين، وكتجي البنات تخوني، كتجي المشاهدين ما نعاودش لكم، كتجي زوينة وغادي تجربوها وغتشكروني على هاد الكفتة اللي كتجي في الكوكوط، غتشكروني عليها. وما تنسونيش المشاهدين الزوينين، الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من les likes، واللي ما ابونيش يتابونا. وكنشكر الناس اللي التحقوا بالقناة ديالي، كنقول لكم مرحبا بكم، وما تنسونيش من التعليقات ديالكم الزوينة، واللي ما ابونيش يتابونا، و les likes يا البنات. انا البنات غادي نستمروا هنايا على المشاهدين، بنات وولاد كاع اللي كيتفرج في la vidéo ديالي، كنشكركم بنات وولاد، عيالات ورجال، كلكم كنشكركم من هاد la vidéo. كنقول لكم شكرا على المتابعة ديال الفيديوهات ديالي، وشكرا على الكومونتيرات الزوينين اللي كتخليو لي، وشكرا على الابونيات، وشكرا على les likes. وكنشكركم البنات والمشاهدين والمشاهدات من هاد la vidéo. الان غادي ندوزو نستمروا على الكفتة ديالنا، غنديروها هكا حريبلات صغار. بعد ما درنا فيها العطريه غادي ندوزو نستمروا هكا نديروها حريبلات صغار. وكنتمنى la vidéo يعجبكم وما نكونش ثقيلة عليكم وما نكونش صدعكم بالهضره. البنات غادي نستمروا هكا على الكفتة ديالنا هكا، نديروها حريبلات صغار. نتوما لكم الاختيار، كل كيفاش بغا يديرها يديرها. المهم انا كتعجبني هكا نديرها صبيعات صغيورين، كتجي هكا كتجي زوينة. صدقوني البنات راه كتجي روعه روعه. هادشي علاش بغيت نشارك معكم، حيت انا كنديرها وما عمرني شاركت معكم هاد الوصفة ديال الكفتة في الكوكوط، كتجي مشوية واعرة. اليوم قلت علاش لا ما نشاركهاش مع المشاهدين ديالي يجربوها ويستغناو على الشوايه. وكاين اللي ما عندوش اتساع، كاين اللي ما عندوش يشعل الشوايه، وكاين اللي كتعجبو الكفتة مشوية هكا. ولا هاد القضية ديال الكوكوط كتجي البنات زوينة، احسن من ديال الفران ولا ديال الشوايه. هكا كنتمنى la vidéo يعجبكم. البنات غادي نستمروا على الكفتة ديالنا هكا صبيعات حتى نكملوا. سعد البنات هنايا غادي نستمرنا على الكفتة ديالنا بعد ما كملناها في الكوكوت. غادي ندوزو البنات نسدو عليها، ما نديرو لا زيت لا والو، حيت هي اصلا البنات فيها الشحمه، فيها ليدام. كفته ديال البقري كيكون فيها ليدام. كاين اللي ما كيبغيش الزيت واللي بغى الزيت ليه اختيار، ديال زويته بلديه ولا ليه اختيار. المهم انا ما غنديرش فيها البنات الزيت هنايا، على حسب، حيت هي فيها ليدام. راه هي شفتوها، كتشفتو على عينيكم راه فيها الشحمه. غادي نشعلوا البوطه هنايا على العافية مهيله باش ما تحرقش لينا الكفتة ديالنا، حيت ما فيها لا روا لا والو. هنا الفول ديالنا ها هو كيتسلق مع شوية الماء مليحة باش ندوزو نشرملوه. وكنتمنى la vidéo يعجبكم، وما تنسونيش البنات من التعاليق ديالكم الزوينة و les likes من طبيعة الحال، واللي ما abonné ش يتابونا. ومرحبا بالناس جداد اللي التحقوا بالقناة ديالي، كنقول لكم مرحبا بكم. هنايا البنات عندنا الفول غادي ندوزو نشرملو. عندنا هنايا قبيصه ديال الربيع والمعدنوس، عندنا هنايا مطيشه، عندنا هنايا حساب جوج معالق ديال الزيت، زيت المائدة. وعندنا ومن طبيعة الحال غادي البنات هنايا نرافقوه مع الكفتة ديالنا اللي شوينا في الكوكوت. كيجي البنات صدقوني تا هو الفول مشرمل كيجي روعه، كيجي زوين. قلت علاش لا ما نشاركوش مع المشاهدين ديالي يقدروا يجربوه، كيجي زوين تا هو البنات الفول مشرمل. وكنتمنى يعجبكم la vidéo. هنايا معلقه ديال الفلفله حمراء، ومعلقة كمون، وصافي البنات. وهنا كنتمنى الفيديو يعجبكم وما نكونش ثقيلة عليكم، ما نكونش صدعتكم بالهضره البنات. كنتمنى الفيديو يعجبكم. هنايا البنات غادي نديرو فيها كبيت ديال الثومه، غادي نحكوه في الفول ديالنا باش يجي زوين. وكنتمنى الفيديو يعجبكم. وهنا البنات هذه هي الكفتة ديالنا هنايا بعد ما تشوات، راه جات البنات جات روعه، جات زوينة، وبغيت نشاركها معكم وكنتمنى تعجبكم، دابا البنات هنايا غادي ندوز نحطو الكفتة ديالنا اللي شوينا في الكوكوت. راها جات البنات صدقوني جات البنات زوينة، وكنتمنى تجربوها وتردوا عليا. راها البنات كتجي زوينة بحال اللي مشوية على العواد ولا مشوية على الفاخر كما كتقولوا، كتجي البنات روعه. وقلت علاش لا ما نشاركش مع المشاهدين ديالي وغتعجبهم وما يبخلوش عليا من التعاليق الزوينة ديالهم. واللي ما مابوناش يتابونا، و les likes البنات من طبيعة الحال. شوفوا البنات الكفتة هنا راه جات زوينة، البصله هنايا تعسلات ما بقاتش، وتا المطيشه البنات هي طابت هنايا، ما ديروا فيها لا ما لا حتى شي حاجة. كديروا الكفتة ديالكم فيها العطريه وكدير، شفتوا معايا كلشي، ما درت فيها لا زيت لا ما لا حتى شي حاجة. وكتجي البنات الكفيته ديالنا كتجي هكا مشوية في الكوكوت، كتجي البنات روعه، كتجي زوينة. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبار. هنا البنات كندوزو نحطو الفول ديالنا حتى هو اللي شرملنا، نرافقوه مع الكفتة حتى هو البنات جا زوين، جا ما شهيتكم فيه، جا البنات روعه. وكنتمنى يعجبكم la vidéo ديالي وما نكونش طولت عليكم بالهضره، ونكون عند حسن الظن ديالكم يا ربي امين. وما تبخلوش عليا البنات من التعاليق الزوينة ديالكم، واللي ما مابونيش يتابونا. وكنقول لكم شكرا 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 على التعليق ديالكم الجميلة ديالكم الزوينة. وهنا البنات نهاية الفيديو، كنقول لكم بسلامه عليكم، فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.